أداء سيء من كابتن عماد النحاس وأداء سيء من اللاعبين المباراة الثانية على التوالي، وتحول غريب من فريق كان بيهدف بالجون واثنين وثلاثة وأربعة لفريق بيسجل جون وبيرجع يدافع. كابتن عماد النحاس النهارده عمل مباراة كارثية، بداية طبعا بالتشكيل الخاطئ وتنتهي كمان بالتغييرات اللي هي متأخرة والتغييرات اللي هي أصلا غلط. بداية طبعا بالتشكيل وإن هو بداية هنا أكرم توفيق جنبيه مروان عطيه، زي ما قلنا قبل كده الاثنين نفس الحاجه، الاثنين نفس البروفايل، الاثنين دفاعيا اكتر. فهل هنا في لعيب في نص الملعب يقدر يستلم مثلا من المدافعين ويطلع؟ مفيش. فافقد الاهلي نص ملعبه، افقد الاهلي القوه بتاعته. زائد ان هو خلى امام عاشور عمل جهد زياده، كان بيخلي امام عاشور ينزل من قدام، ينزل لحد هنا نص الملعب، هو اللي يستلم وهو كمان اللي يصنع وهو كمان اللي يطلع بالكوره من الدفاع. فده افقد امام عاشور قوته وافقده كمان بدنيا كتير. فحتى كده الشوط الثاني لو تلاحظ من بدايه اخر نص ساعه كده وامام عاشور بدا يقع بدنيا. زائد اصلا ان لعيبه البنك الاهلي كان اول ما امام عاشور يستلم الكوره كنت بتلاقي واحد واثنين وثلاثه حوالين امام عاشور. ليه؟ لان امام عاشور معروف ان الدينامو بتاع النادي الاهلي، هو اللي بيقدر يحرك الفريق، هو اللي بيقدر يستلم المدافعين ويوزع الكوره. فالبنك الاهلي وكابتن طارق مصطفى قدر يقفل على امام عاشور النهارده. اول ما يستلم لعيب والثاني والثالث، عدى من لعيب بيلاقي الثاني، عدى من الثاني الثالث يعمل معاه فاول. فافقد الاهلي قوته وافقد الاهلي نص الملعب. كمان هنا التحضير من الخلف مفيش. لعيبه الاهلي كان الشناوي زي ما قلنا اول ما يبدا يسلم المدافعين كان ياسر ابراهيم يمسك، مصطفى العش يمسك، بيلاقي اللعيبه بتضغط عليه، هوب بيشتت، هوب بيفقد الكوره، الاهلي بيفقد الاستحواذ ويلف بينا دايره ال 90 دقيقه كده. كمان كابتن عماد النحاس نفسي اعرف هو مصمم ليه على كوكا حتى من قبل كولر؟ ايه الميزه اللي في كوكا مش موجوده في مثلا في علي معلول؟ كابتن علي معلول زي ما قلنا قبل كده ان هو برجل واحده احسن من اي باك شمال في الاهلي واحسن من اي باك شمال في مصر. الناحيه الشمال دي عطلانه خالص. وكمان في حاجه سلبيه كمان عاملها الباك الشمال بوجود كوكا، ان هو معطل بن شرقي. بن شرقي هنا دايما بيبقى لوحده، مفيش حد بيفتح له مثلا. فتلاقي مثلا امام عاشور هو كده في كذا كوره هو اللي بيفتح هنا لبن شرقي. طب هنا الباك الشمال بيعمل ايه؟ مش موجود، ملغي. ده بسبب تصميم كابتن عماد النحاس على كوكا وان هو بيركن علي معلول. ده زائد اصلا الموقف السيء اللي عمله النهارده كابتن عماد النحاس مع علي معلول في الدقيقه 89 لما جاب علي معلول من على الدكه ووقفه على الخط، بعدها راح مرجعه تاني على الدكه، بعدها راح منادي عليه تاني. ويوم ما غيره عمل تغيير سيء، بدل ما يطلع كوكا ويسيب امام عاشور هنا قدامه ويعملوا جبهه في اخر 5 دقائق يا يمكن ربنا يكرم ويجي منها هجمه ويجي منها اوفر، لا راح مطلع امام عاشور. طب انت دلوقتي يا كابتن عماد النحاس لما طلعت دلوقتي امام عاشور ونزلت علي معلول، علي معلول هيسند على مين؟ انت هنا فضيت الجنب الشمال ده فمفيش حد يسند مع علي معلول. ده غير اصلا ان كوكا متحفظ دفاعيا ما بتقدمش كتير. الجبهه الشمال دي والله صعبانه عليا. بن شرقي دايما لوحده، حتى تغيير بن شرقي كانت بدري قوي. المفروض بن شرقي حتى لو طلعته طلع في 75 80 بن شرقي كان عامل جبهه لوحده. يعني انت كنت شايف بن شرقي يا كابتن عماد وسايب طاهر محمد طاهر لحد الدقيقه 75 وهو مش موجود في الملعب. بس الحمد لله يا كابتن عماد ان انت خدت بالك في الدقيقه 75 ان طاهر محمد طاهر مش موجود في الملعب ونزل مكانه حسين الشحات، يعني حرك الدنيا شويه مع ان حسين مش في فورمته. وطبعا حسين لو في فورمته طبعا تبدا على طاهر 100%. الميزه اللي في طاهر عن حسين الشحات ان طاهر قوي دفاعيا وبيعرف يدافع كويس مع الباك اليمين، ولكن هجوميا هو مش بمستوى حسين الشحات. حسين الشحات اقوى 100 مره هجوميا من طاهر، بس طاهر ملتزم تكتيكيا وعالي تكتيكيا صراحه وبيقدر يسند مع الدفاع. فكل دي اخطاء النهارده عملها كابتن عماد النحاس. وبرغم فوز النهارده ولكن ما ينفعش نتجاهل طبعا خط دفاع النادي الاهلي. خط الدفاع ده طبعا مع احترامي لياسر ابراهيم ان هو من بعد ماتش سان داونز وهو شايل لك كوره كده في ماتش سيراميكا هتديك الدوري، والنهارده عامل لك اسيست لاسامه ابو علي هيديك برده الدوري، ولكن خط الدفاع ده ما ينفعش يروح كاس العالم. خط دفاع الاهلي هو اضعف خط في الملعب. زائد كده الشناوي اللي هو انا نفسي يفرد ايده. 90% من الاهداف اللي بتدخل في الشناوي هو لامم ايده، انا ما اعرفش هو بيلم ايده ليه. ماتش النهارده كان ماتش صعب للبنك الاهلي، فريق محترم معاه مدير فني محترم كابتن طارق مصطفى، معاه لعيبه كويسه. اكتر ماتش كنت قلقان منه صراحه، الحمد لله ان هو عدى. فوز بشق الانفس وان شاء الله الدوري اهلاوي، ونتقابل الماتش الجاي. سلام.